شيء اسمه احنا بنسميه درس العقل، بتعرفي؟ درسة العقل. ما راح يضل عندك عقل، انت ما عندك عقل وراح تكمل. لك لا لك لا لك. انا اليوم قلت والله ما راح اطلع، راح اضل في البيت اهتم بجمالي. ضليت في البيت، حطيت skin care، خلاص وصلت الساعة 4 قلت حطي make up، حطيت make up، صورت فيديو حطيته. ايه روحوا الفيديو حطوا قلب، قلب وردي مشان ارد عليكم. okay صورت فيديو، ايه خلاص جلست اتفرج. اتصلت في حسن راح تفتح، لقيته متخانق مع واحد مصري، قال لي بوكي، قال اي فاتي. دقيقة دقيقة، قلت لك شوف شوف يا اخي قهرني. هيك هز هز وهز زيرو ما غير. ليش تضحك؟ لك ليش تضحك للكلب؟ خليني اكمل. كملي كملي. ليش يضحك الحيوان؟ المهم اتصلت في حسن لقيته متخانق مع واحد مصري، قال لي نص ساعة اوصل البيت افتح. okay اتصلت على ولد، لقيته طالع هو حيدر لساتهم في محطة القطار، بعدين راح يفتحوا. دخلت التيك توك لقيتك فاتح وانا فتحت live. انا والحين اني جالسة اكلمك يا الحيوان. محمد شكرا اخوي. دقيقة، هذا ليش يضحك؟ فهمني. اليوم حاولت اغلط حواجبي. شو؟ حاولت اغلط حواجبي. يا اخي انا بدي اسويهم ما عم بيصيروا معي. ايش بدك تسوي؟ ايش بدك تسوي؟ انت مجنون؟ welcome. بدي اسوي حواجب مثل حواجب الاء. لك اجلس اجلس، لا تفضحنا، اجلس، خليك خليك عاقل، خليك. ليك هدول بلا هون شو بيصير؟ والله دقيقة، قرب قرب قرب. خليني اعدل لك. بدي اجيب مثل هي. فلامينغو. بدي اجيب مثلها، يمكن اعرف اسوي، بس خايف اجيب مثلها وما بعرف ابطل افتح. تروح حاسبك. اكون ماسك بعمل لك نعم. خلاص الحصانة اللي اخذتها امبارح هاي راحت. ايه. احمد وفتح، الان وفتح. وينه؟ جيبوا لنا الان، جيبوا لنا الان. قولوا له يفتح ام الدعوات. ليش عطشان كثير اليوم؟ مسكينة مريضة، ادعوا معاها. عليها العافية يا رب. الله يعافيك. طب بدل ما تكوني جنبها عم تشربيها دواء، فاتحة live. جالس جنبها بابا، جالسة جنبها اخواتي. يا جماعة أنا عندي فكرة كثير حلوة، تمام؟ روح على آخر مقطع نزلته أنا امبارحة وعلى آخر مقطع نزلته هيام، حطوا قلب، لا ما تحطوا قلب، حطوا هي الشفة اللي أنا بحبها، welcome المطيري. وروحوا لعند هيام حطوا قلب زهري، تمام؟ وتابعوني أنا وياها. يا الحيوان كمل لك، وقفت الله. كمل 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 كمل، لا تطلع بالخشب، كمل. رجلي. هاي كيفكم؟ هاي يا الحيوان كيفك؟ هاي والله الحمد لله يا حيوان، انت كيفك؟ هاي الحيوان الثاني كيفك؟ هلا بالحيوان. احمد شفت ال story تبعي؟ لا والله بصراحة. هيام شفت ال story ولا لا؟ انيو روحي شوفيه. تليفوني الاخر طافي. احمد طيب ورجيها. وشو مدينة تحت المي؟ ايه البندقية فينيسيا. وريني. ورجيها ورجيها ال story. انا بفينيسيا حاليا. انت مع مين مسافر؟ مع اخي. انت منين جايب هلا- المصاري؟ معلم بدون مصاري. بالدين شلون يعني وشحادة الله تسافر؟ وكيلك. بالدين كذاب وشحادة. والقرآن كذاب. اعمل جولة رسمية من ورانا ولاك. إيه لا بس والله حياتي ما كنت متوقع اني اجي على على البندقية معلم، هي اللي دائما كنت بشوفها بالبوستات الانستغرام، بس انا حاليا موجود فيها. شيء كثير حلو، مشان هيك مبسوط كثير. وين عم تنام؟ انت عم تنام بفنادق صح؟ ايه. من وين عم تجيب المصاري ولك؟ لك بالدين وشحادة اخوي، ما قلت لك. لك علي الحلال كذاب تلعاوي يا اخوي، شكرا. وشوف انا غيرت الشغلات اللي بشربهم كمان، عم بشرب ليموناده معلم، يعني شيء شيء فاخر على الاخر. كمان حق العلبة الله وكيلك 7 يورو، شريتها من وبالتالي الاوتيل. مش حاضر قلت لي. تابعوني يا جماعة، تابعوني. 7 يورو يخرب بيتهم لصبوا علي والله. طب ليمون يعني ليمون عادي معلم، ليش هيك غالي ما بعرف. يا هلا انت بتشرب ليمون؟ ليمون وكوكيز معلم. Hello. لك لا تشوف الصورة، ارجع ارجع شوف القص، ارجع ارجع شوف القص. Hi Brownie. Hello. How are you? I'm good, thank you. And you? I'm good. Where are you from? From Belarus. Belarus. Yeah. You know روسيا، قريب قريب على روسيا. Nice to meet you. How old are you? لا خلاص خلاص ارجع. فهمت فهمت. بدها تضربك معلم. الحيط اللي عندنا كثير حلو معلم اليوم. جيمس عمل زيت هيك. Thank you. We play or no? No. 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 Nice to meet you. Nice to meet you. خلص خلص اطلع خلص. ترجع. لك خلص. الله على بدايات ال live اليوم رحنا فيها. الله الله الله، لا لا دائما يا جماعة البدايات تكون تابعوني. حلوة بس النهايات خرا. ليش شنو في تتخانق مع إيمان؟ لا.